وين عمل؟ بسم الله الرحمن الرحيم. حمودة يا عم طالعة البسكليت وهي نايمة، عم تمشي بنومها بالبسكليت. بسم الله الرحمن الرحيم. لك شو جابك لهون؟ لك ليش عم بصير معك اليوم؟ لك يا اولاد ليش حمودة؟ لك طلعوا الساعة صارت 11 عمري، ليش لسه ما نكون نايمين؟ يا كل مين طلعوا، ليش قاعدة على جوالها واحمد على الجوال، وانت لك ليش ما بدكم تناموا؟ بدنا نسهر. شو يعني تسهر؟ عمري الساعة 11، طلعوا الساعة. بدنا نسهر لأنه نحن نمنا بالنهار. إيه وإذا يعني إذا نمتوا بالنهار يعني ما تروحوا تناموا؟ لك ايه حلوة، راح الوقت. حطيني الموبايلات، حطيني احمد الموبايل. لا لا بدنا نسهر. ليش؟ هات الموبايل. بدي اتفرج. لك الساعة 11 عمري، لازم تناموا بكير، انتوا صغار ما بصير تسهروا، السهر بضر الاطفال عن جد يعني. هات الموبايل، هاتوا. لا خلص قوموا على النوم، حتى منه رح اخذه من الكل. هاتي ليلوش الساعة 11، هات اعطيني اياه بسرعة، والله الساعة 11. هاتي يلا احمد هات. طلع احمد بزعل منك، ها ما بعطيك بعدين سناكات بعدين ابدا. احمد جيبوا، ما بصير، لازم كلكم تناموا على النوم، صارت 11 عمري، نام بكير وفيق بكير وشوف الصحة كيف بصير. يلا واحد مثل الشاطر تعطيني. يلا احمد هات انت حمودة بسرعة بسرعة يلا. لا لا كفي صارت 11، صار بس ساعة. يا والله 11 على التمام. هات احمد ويلا حبيبي، يلا عمري انت هات. ايوه شاطرين. لا اسكتوا هلا، تعالوا ليلوش قوموا على النوم. يلا تعال يلا تعالوا، رح ارمي الموبايلات هون دقيقة. تعالوا قوموا، تعي اول شي تعالوا على مكانكم، قومي. حمودة واحمد رح يناموا هون وانت بالغرفة الثانية، قومي يلا. هاتي هذا الكلب معك وتعي يلا بسرعة يلا. لك قومي صار حتى انا نعسانة كثير بدي نام. تعي بسرعة عنوم عنوم، تعي يلا. وهن كمان. طيب دقيقة قبل ما تروحي حمودة رجع الموبايل، بدي احكي لك شيء. رجع الموبايل، رجع الموبايل. طلع رح نخلي امل تنام اول شيء، نخليها تنام لانه انتم نمتوا منها، بعدين نخليكم انتم تسهروا، نسهر انا وانتم، okay؟ بس اول شيء لازم نخلي ليلوش تنام. انا رح اجيب هذا. ارمي الجوالات. ايوه حطوا مخاد هدول هدول، ما في داعي تروحي تجيبي من هونيك. يلا تعي ليلوش، تعي مكانك مشان اغطيك بسرعة. تعي يلا دقيقة، يلا ادخلي مكانك، ادخلي افتحي دقيقة، شغلي ضوء. تعي يلا استني، حطي المخدة مشان اغطيكي بسرعة، حطي المخدة. يلا حطي المخدة ونامي ليلوش، الساعة صارت 11:05. بس يلا امسكي هدول دقيقة اغطيكي، افتحي الحرام معي تغطي فيه. يلا اسحبي اسحبي، رايحين يناموا. لا هني بالغرفة ديك شو ما لا يناموا، طبعا لا يناموا. وانت من اهل الخير. تغطي منيح دقيقة، اغطيكي انا على السوا. يلا تغطي، يلا تصبحي على خير عمري، احلام سعيدة. okay احلام سعيدة، يلا نامي نامي لانه راح الوقت. ايوه بس تتشطحي انت لحالك اصلا بتنامي. احلام سعيدة ليلوش، يلا نامي. احلام سعيدة، يلا نامي، bye. حمودي حمودي لك تعالوا احكي لكم، لك تعالوا، لا طفوا الموبايلات، طفوا طفوا، خلينا نحكي. طفي طفي تعالوا. ليلوش طلعوا، ليلوش راحت تنام هلا. لا يا لازم انا مخليك تروح تنام جنبي مشان تصدق. شو رايك تروح تنام جنبي؟ بس لا تنام عن جد. ها تعال تعال. انا مو. لا لا مشان تصدق، بس مشان هلا بجوز فايقه، مشان نضمن انها نامت على السوا. تعال تشطح مكانها، بس طلع طلع، بس انت لا تنام عن جد، ها بس هي تنام انت تعال، okay؟ او لا امل امل بدنا نسهر. لا لا شو اللي بدك تسهروا؟ لا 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 روح نام، اعمل حالك نايم، بس انت لا تنام عن جد، okay؟ بس تنام هي على السوا. تعال تعال ادخل دقيقة شطة، تعال تعال. ها ليش بدك؟ لا هون تعال، حمودي كمان لينام معك، واحمد لينام هنيك. يلا ناموا. لا احمد لينام هنيك، بس احمد، بس محمد نام. شطح يلا كل مين يمسك شغله. يلا تصبحوا على خير. يلا نامي ليش. احلام سعيدة لكم الاثنين، okay؟ احلام سعيدة. يلا لا تنام لا تنام. تعال احمد نحن نروحوا هنيك، طلعوا هذا من ال vlog اللي قبله. ايه لك رايحين ننام، الساعة 11:10 صارت. يلا تصبحوا على خير واحلام سعيدة لكم. احمد طلع تعال تعال هلا لن هذا بس نتاكد انه ليلوش نامت عن جد. حمودي رح يجي، okay؟ رح يجي، okay؟ ورح نعمل نحن السهرة ورح نسهر ورح نجيب اكلات، okay؟ ونعمل فعاليات كثير حلوة. بس انتو ايوه انتو لانكم نمتوا بالنهار ما رح خليكم تناموا لانه رح تسهروا. بس ليلوش ما نمت بالنهار ابدا، كثير نعسانة. هلا 5 دقائق تكون ليلوش نامت، يجي حمودة نشغل الشاشة، نحط افلام، نعمل بوشار ونجيب اكلات وكثير شغلات. شو رايك؟ موافق؟ نجيب بطيخ. اي نجيب كثير شغلات. بروك هلا بدنا نستنى، هلا نستنى انه هذا انه تنام. طالعوا الساعة 5 صارت. لا هي هلا تنام لانه كثير نعسانة. خليك انت، انا رايحة اشوفهم واجي. okay رايحة اشوف احمد وليلو حمودة وامل واجي. دقيقة بشوفهم واجي. طب خليني اشوفهم ناموا الاولاد ولا لا. بسم الله. ليلوس ليلوس حمودي نمت؟ حمودي لك حمودي نمت عن جد؟ لا. أمل نامت؟ نامت؟ تعال تعال غطيها غطيها غطيها، خليهم عندها خليهم عندها، حطها جنبها كمان زفاقة تلاقي. يلا أحلام سعيدة ليلوس. لا لا اسكت اسكت. لا لا أحلام سعيدة ليلوس، سامحينا بس أنت ما نمتي بالنهار وكثير نعسانة. تعال افتح السلام عليكم. يلا أحلام، نتمنى لك أحلام سعيدة عمري. يا أولاد الباب هاد شو يخبط، طلعوا. هلا بما إنه ليلوس نامت، شو رأيكم نروح نجهز السهرة؟ بطيخ. okay نجهز كثير شغلات يلي بدكم اياها، يلي بدكم اياها. okay هلا ليش نامت؟ تعالوا تعالوا نقوم نجيبهم ونجي مشان نعبيهم بالصحون للسهرة. فريش؟ لا ما في فريش. يلا اسكتوا بلا صوت، شغل ضوء الصالون، شغل ضوء الصالون شوي شوي على الهسة، لا طلع صوت بالباب على المطبخ. يلا ورا بعض، يلا ورا بعض ورا بعض شوي شوي. ولا يا لك شوي شوي. يا خدوا هاد كيس الاكلات حموده، خدوا. يا طلعوا لكم وين حاطين. خد حموده، خد هدول الصحنين مشان نفضي، مشان نفضي فيهم الاكل، مش نفضيهم هنيك. دقيقة تعال احمد، دقيقة احمد تاخذ هدول احمد. امسك امسكوا هدول بسرعة يلا قبل ما تفيق ليش. امسك اول شيء خلينا ناخذ هدول ونفضيهم. امسك ركض، امسك بسرعة. تعالوا يلا يلا ادخلوا هون، تعالوا نفضيهم هون بسرعة. اصلا لازم نروح نعلق. تعالوا هون، تعالوا فضوهم هون على الطاولة مشان تحطوهم كرمال نسهر. اسحبوا هاي، استنى استنى، اول شيء اسحبها حمودة، طلعها بسرعة. انا خايفة لليلوش تروح تفيقها من فوق، من فوق طلعها بسرعة بسرعة. ياي معلق فيها هاد. ايوه حطوهم هون. هاتوا افتحوا، افتحوا حمودة الكيس. هدول افتحوا، تعالوا نشوف شو في بقلبه. لازمنا تجديد اكلات نرجع. اوه نحط على الكاسة. فضي فضي اول شيء هذا. بجد؟ في مكبوب انكب كانه. في هذا الشيء كمان. ايه فضي كله. بعد شيل الصحن، شيل الصحن، شيل الصحن. افتح الشيبس، فضي الشيبس، خد فضي بسرعة يلا قبل ما نشي تروح تفيق. كتو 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 بسرعة. يا لا لا بكفي نحن. يا قال ما فكرت تقول انه قليل ما بكفي. يا يلا معلش معلش، قوموا بسرعة بسرعة تعالوا جيب هات شوفي باقي، شوفي كمان. جبنا خربنا الدنيا. يلا معلش هاتوا هدول حطوهم. هذا لسه فيه بس خليه. وهدول الصحون ما بكفوا. إيه كان كسرنا، يا كان كسرنا الطاولة. حطوهم، شيلي شيلي معلش يلا خير حصل خير. حطوهم هون. تعالوا في هاي كمان بتكفي. هات صحن البزر حمودة كمان بسرعة. هات صحن البزر يلا هتحطه هون. هاتوا هلا انا بقول مشان نشغل الشاشة. تمام okay. هات ريموت، هاتوا رعب يلي بخاف يا ويله. ها هات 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 بسرعة بسرعة. شو بدنا نحط؟ لا مو عهاد اكيد. طلعوا يا اولاد هذا افلام رعب. هلا هلا لنشوف الفيلم. هلا بس يطلع الفيلم لنختار، لنشوف شو لتختاروا انتم. يا حط هذا الفيلم بلش. اي واحد بدكم؟ ولا واحد. فيلم رعب يا والله بخوفوا. لا ايمن ولا نطلع. طلعوا والله كثير بخوفوا الافلام رعب هدول، كثير بخوفوا. انا بقول نحط على فيلم عادي، شو رايكم؟ ايه فيلم. والله طلعوا طلعوا موسيقتين يا جماعه لحالها بتخوف والله كثير. خلص okay رح وطي الصوت ونحط غير شيء. طلعوا يا ولاد يا نحن جبنا كل شيء ونسينا الصحن كرمال نكب الوسخ فيه. تعالوا نروح نجيب صحن للوسخ. دقيقة وقفوا لانه بخوفوا نحط غير شيء. خلص تعالوا نجيب صحن للوسخ ونجي. تعالوا يلا. نجيب الصحن مع بعض ونجي يلا. ما في داعي تشغلوا ضوء، دقيقة بس نتناوش الصحن. هذا هو أول واحد. دقيقة هاد جيبوا. ايوه تعالوا يلا مشينا كمان سهرتنا. تعالوا اليوم والله لنسهر سهرة غير كل. بسم الله الرحمن الرحيم. أمل شو فيقت ليلوش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو؟ هي أمل هي ونايمة عم تمشي. شو يعني هي ونايمة عم تمشي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والله عن جد عم تمشي هي ونايمة؟ غمضة عيونها. ايه والله كأنه عم تمشي هي ونايمة. يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا عم تمشي هي ونايمة. يا والله عم تاكل كمان. ايه والله. يا ليش والله نايمة ليلوش؟ يا والله عم تمشي هي ونايمة. يا بسم الله الرحمن الرحيم. شلون هيك كان؟ يا ليش ما بالعادة تمشي وهي بنوم يا جماعة؟ يا والله مغمضة عيونها عم تمشي هي ونايمة. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلوش لك أمال. يا والله عم تمشي هي ونايمة. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلوش وين رايحة؟ لك بالمطبخ شو تعملي؟ هاي بسم الله عم تشغل الضوء كمان. طلع وين راح؟ شو بعرفني تشرب ولا يمكن. تعالوا تعالوا نطالع. ليش تعي تعي برا. تعالوا تعالوا خدوها، تعالوا خدوها على الغرفة. يا طلع وين تروح؟ لك برا مو هون، لك مو هون، مو هون عمري. تعي هيك هيك من هون، من هون، لك من هون. يا بسم الله الرحمن الرحيم. لك هي نايمة. لك أمال. يا بسم الله الرحمن الرحيم. أول مرة تصير هون هون. تعي خلي تقعد لك، اتركها اتركوها ما بنقدر لا تحكوا شيء. يا شو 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 تعملي فيه؟ صارت 12:30 طلعت الساعة. يا ليلوش شو بعرفني؟ لك اين السهرة عمري؟ هلا خلينا نشوف. فيها خايفة تروح تفتح تطلع برا. يا ربي ليلوش بدي تعال ناخذها تنام مكانها. تعال ليلوش افتح الباب، افتح الباب، شغل الضوء، افتح الباب حمودي انت شغل الضوء، شغل الضوء، شغل الضوء. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال ليلوش تعال مكانك نامي عمري. بسم الله. شو تمشي بنوم؟ خطية خطية هي اصلا نايمة. لك عم تمشي وهي نايمة. افتح الحرام، افتحوا افتحوا سوا. لك مو هيك تقوموا، لك مو هيك حمودة. نايمة الحمد لله. تعالوا تعالوا تعالوا، خلي طفي الضوء، طفي الضوء، خليها نايمة. تعالوا استنى خلينا نقفل باب الشارع مشان ما تروح تطلع. خلينا نقفل الباب كرمال ما تروح تطلع. ايه تعالوا نكمل ساعة قفلته. تعالوا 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 نكمل ساعة. ايه ايه خلي صوتكم واطي كرمال ما تفيق. تعالوا ايه نحط نحن كرتون ونتفرج عليه. عدوا يلا عد انت دير دير انت عدوا يلا وخلينا نسهر وخلي تاكلوا. سكر الباب كرمال الصوت ما يطلع. okay كرمال ما يطلع اي صوت. خلي الباب مسكر. يلا حطوا حطوا كرتون كرمال نتفرج بسرعة. يلا قبل ما تروح ليش تروح ترجع تفيق. ها اخر شيء اخترتوا تتفرجوا على هذا تبع عمر وقصي. راحوا على البحر. بدك تروح تشرب مي؟ تعال اعطيك، تعال. ايه خليك، تعال اعطيك مي، تعال تعال اعطيك مي واجي. بسم الله الرحمن الرحيم. حمودة الباب مفتوح. تعال يا الباب مفتوح. وين ليلوش؟ يا وين امل؟ طلعت برا. تعالوا شوفوا ركض ركض. يا الباب مفتوح. البس البس تعال البس. شوفي شوفي. بسم الله الرحمن الرحيم. يا امل طالعة برا. بسم الله. على اساس قفلنا الباب. وينها؟ وينها؟ يا مطلعة البسكليت وهي نايمة. ليلوس ليلوس عم تمشي بنومها بالبسكليت. ليلوس بسم الله الرحمن الرحيم. لك وقفها حمودة وقفها. ياي بالبسكليت. لك وقفوها وقفوها سيارات. لك هاي مو شايفة. يا وقفيها وقفوها. يا بسم الله الرحمن الرحيم. هي لك عم تمشي وين؟ مسكوا البسكليت حمودة لا تخلوا تتحرك. لك ليلوس لك في ايه عمري؟ لك في ايه عمري؟ لك امل يا بسم الله الرحمن. لك عم تمشي بالبسكليت وهي نايمة. يا خلي خلي بالك توقف يا رب. تعال نفوت على البيت. والله وضعها خطير حمودة لننام جنبها اليوم. وين رايحة؟ ارمي ارمي تعالوا شوف وين راح تروح. ارمي واقفة عندك واقفة هون. ارمي تعالوا شوف ليلوس وين رايحة؟ لك وين ماشية وانت نايمة عمري؟ لك هون هون شوفي بالشارع أمال، لك طلعوا الشارع فاضي ما فيه ولا حدا. يا على الخرابة شو رايحة تعملي وهي نايمة؟ وين رايحة على الخرابة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، لك شو جابك لهون؟ يا طلعوا وهي عم تمشي وهي نايمة. تعالوا نمسكها حمودة، هي مو حاسة على حالها. تعالوا ناخذها على البيت، تعالوا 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 لفوها معي. بسم الله الرحمن الرحيم، تعالوا امسكها حمودة، تعالوا ناخذها على البيت، تعالوا تعالي لوس على البيت ركض. عم تمشي وهي نايمة. لك اين سارة بوضع والله بخوف، والله لو ما لنا حاسين ما كان انتبهنا لها. البيت تعالوا بسرعة، تعالوا حمودة انا واحمد نمسكها، انت فوتي البسكليت قبلنا بسرعة، روح فوتوا. فاتحة الباب وطالعة، الحمد لله انه احمد طلب مي والله. تعالوا بسم الله الرحمن الرحيم، فوتوا فوتوا بسرعة، الحمد لله انه حمودة طلب مي احمد. خلينا نفوتها بعدين نسكر. فوت فوت، تعال خلي تفوت يا ربي، فوت احمد فوتوا. والله ما بعرف، الحمد لله احمد قال انه بده مي لحتى لحقنا. تعال فوت، هالمرة بدنا نضل فايقين، بدنا ننام جنبه والله، ما نقدر نتركها، ما نقدر نتركها. عمري شو من عمري ما شفت شلون نايمة؟ والله حسينا عليها. فاتحة الباب شلون عم تمشي وهي نايمة يا ربي. بعد بعد بعد، اي والله مشان ما تطلع. تعالوا خلوا يلا بسرعة، اي والله بسرعة يلا. والله الحمد لله الله سترنا. اي والله تعالوا ادخلوا بسرعة، تعالوا ادخلوا. خلينا نقفل الباب دقيقة حمودة، اقفلي الباب حمودة. حتى ترى كل شيء مفتوح. سكر منيح، لقينا الباب كمان مفتوح، والله كان ما انتبهنا لو انه مسكرة وراها. اي والله سكر اقفل. تعالوا تعالوا ادخلوا، لسه شغال على الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم، لك شو عم تعمل؟ يا عم بتحط make up، عم بتحط make up وهي نايمة. لك ليش عم بصير معك اليوم؟ طلع شلون حاطة ولك وهي مغمضة. يا عم سكرها سكرها. لك أمل لك هذا لك هذا لا. يا سكرها حمودة سكرها، لمون لمون سكرها. لك أنت لصق إيدك، لك مو هيك تمسكها. حمودة سكرها سكرها سكرها، خد امسكي العلبة سكرها. يا هدي لك ليش لك لا عمري هذا لا لا. سكرها سكرها هاي علبتها بسرعة. يا شو عملت بحالها. تعالوا خلينا ناخذها تنام. حطت بتحطها بتعمل مثل البشر. تعالوا تعالوا ناخذها تنام. تعال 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 خذها من ايدها، خذها من ايدها، خذوها من ايدها. هاتيها هاتيها، يا هاي ما بتروح الا يومين براس احمد. حطها تعال مشان ما ترجع تطلع. تعال نومها حمودة، سكر العلبة وتعال خلينا نومها يا ربي من هاي شو هالليلة هاي. تعال سكرها سكرها وتعال خلينا نومها. تعال افتحي الباب، افتحي الباب، خلينا نايمة وبدنا نبرق جنبه. والله بدنا نخلي الباب مفتوح او على الاقل شغل الضوء، شغل الضوء، شغل الضوء. تعال تعال خلي تعال بعيد الحرام، بعيد الحرام، قيم الحرام احمد لا بعيد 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 بعيد. حط لها اجرينا، ارفع لها اجرينا، ارفع لها اجرينا مشان تنام. غطوها غطوها، نضل هالمرة جنبها والله. يلا بكفي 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 الدنيا. لا لا احمد هيك احمد الدنيا شو نار. شو رايك نجيب السهرة هون؟ نجيب السهرة هون هيك لا يصير صوت. قول خليها مثل ما هي نايمة ونحن نروح، بس نخلي الباب هذا والباب هذاك مفتوحات كرمال إذا طلعت تكون مقابلنا، ونقعد على الكنباية مثل ما كنا بباركين. تعالوا أحمد قوم لا تنط فوق. بلكي يا رب قدام دقيقة. طفي الضوء بس تأكد إنه ما رح تحرك. طفي الضوء، طفي الضوء. إيه ما رح نسكر بعرف. يا ربي اللي شو عم بيصير معي كل يوم. طلعوا استنى حتتحرك، خايفة تقوم تمشي. تعالوا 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 خليها اتركوها. تعالوا يا رب ان شاء الله ما تقوم. تعالوا بسرعة، خلوا الباب طلعوا بحيث الباب هذا مفتوح والباب هذا مفتوح. بروك تعال تعال بروك، اتركوه نرموه على جنب كرمال اذا هيك طلعوا الباب مقابلنا بنشوفها اذا طلعت. شغل الضوء كمان دقيقة، خليني اشغل الضوء كمان. يا ربي شو هاليوم هذا. خلوا الأضوية هيك شغالة تمام. بروك بروك بقى تفشوا هدول على جنب حمودة وتعالوا خلينا نكمل سهرتنا. طلعوا علوا ال vlog هذا وقت رحنا على البحر. علوه وين؟ علي عليها. هذا ال vlog طبعا تبع بيان. علي هذا عليه بسرعة. عدو اتركون احمد. لا وطي شوي وطي شوي هلا. دقيقة وقفي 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 شوي حمودة لحتى نعرف نحكي. وقفي شوي ونطلع. وقفة وقفة مو وقفت. okay هيك وقفت. طلعوا هلا اكلوا وخلينا نكفي السهرة. بعدها انا بقول نختار فيلم كرتون، ملخص افلام او فيلم كرتون. شو رايكم؟ هيك شيء اكشن، شيء action SpongeBob. okay اذا فيلم السهرة وسبونج بوب. طلعوا يا جماعة الساعة صارت دقيقة، الساعة صارت 12 الا ربع تمام. فكلوا ونحن كمان راح وقت السهرة. انا بقول لحتى تناموا لانه صار لها صار لها ساعة. طيب okay okay نحط سبونج بوب، نحط سبونج بوب ونكفي السهرة. okay تمام. هلا بس طلعوا خلينا نحكي شوي. ليلوش الحمد لله نايمة بمكانها، وان شاء الله يا ربي ما ترجع تطلع، لانه والله جنتنا طلعت وفاتت وراحت وجت. انت شايف شايف شو؟ ايوه هيك مقابل الباب، كرمال اذا طلعت نشوفها. هلا هيك خلينا ننهي ال vlog قبل ما ليلوش تفيق، كرمال نسهر على كيفنا. okay كده ننهي ال vlog. يا جماعة اكتبوا لي بالتعليقات اذا صار معكم هيك من قبل، واذا مشيتوا بنومكم انتم كمان، واذا في عندكم افكار للتصوير اكتبوا لي بالتعليقات لحتى نصورها، وحطوا like واشتراك على القناة، اشتركوا بالقنوات لحتى فيكم ومعكم نكبر ان شاء الله. وهيك بنكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. اذا هلا عم تتابعونا ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل شيء جديد. كثير كثير بنحبكم وبس، ويلا bye.